أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالخنس. فلا أقسم بالخنس. الجوار الكنس. الجوار الكنس. والليل إذا عسعس. والليل إذا عسعس. والصبح إذا تنفس. والصبح إذا تنفس. إنه لقول رسول كريم. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين. ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. أن يشاء
الله رب العالمين.